زي ما اتفقنا ان انا في الستبس بتاعت البيتا اوكسيديشن الاول بعمل اكتيفيشن للفاتي اسيد وبحوله للاكتيف فورم فاتي اسيد اللي هو الاسايل كو اي عن طريق الاسايل كو اي سينثيز، والخطوه دي بتحصل في السيتوبلازم وبتخسرني 2 اي تي بي. الاسايل كو اي في السيتوبلازم ده انا محتاجه ادخله جوه الميتوكوندريا. اللي انا رسماه دي الشاتل اللي هتدخل لي الاسايل كو اي من السيتوبلازم الى الميتوكوندريا. يعني اللي بره ده السيتوبلازم، ودي الميتوكوندريال ماتريكس، ده الاوتر ميتوكوندريال ممبرين، وده الانر ميتوكوندريال ممبرين. الاوتر ميتوكوندريال ممبرين زي ما احنا شايفين عليه تو انزيمز، الاسايل كو اي سينثيز اللي هيعمل لي اكتيفيشن للفاتي اسيد وهيصنع لي الاكتيف فورم اوف فاتي اسيد في السيتوبلازم اللي هو الاسايل كو اي. بعد كده الانزيم الثاني كارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1. كارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1. كارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1 لان هو معظم او الموست كومن فاتي اسيد اللي انا هعمل له اوكسيديشن هو البالميتيك اسيد اللي انا مصنعه بالميتويل. فعشان كده لو انا هعمل اكتيفيشن للبالميتيك اسيد يبقى اسمه بالميتويل كوي، فعشان كده بسميها كارنيتين بالميتويل. يبقى بالميتويل لان اشهر فاتي اسيد هعمل له بيتا اوكسيديشن هو البالميتيك اسيد اللي انا مصنعه في الدينوفو فاتي اسيد سينثيز. كارنيتين ليه بقى؟ لان انا هشيل الفاتي اسيد ده، العربيه النقل اللي هتعدي لي الفاتي اسيد، الحاجه اللي انا هخبي فيها الفاتي اسيد عشان يعدي من الميتوكوندريال ممبرين هو الكارنيتين. الكارنيتين ده موجود اوريدي بين الاوتر والانر ميتوكوندريال ممبرينز. فالكارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1 الانزيم اللي موجود على الاوتر ميتوكوندريال ممبرين هيخلي الاسايل كو اي يسيب الكو انزيم اي اس اتش في السيتوبلازم وبعدين يتشال على الكارنيتين. فبقى انا كده حولته الى اسايل اللي هو الفاتي اسيد كارنيتين، بس ده فين؟ في الانترميديت سبيس. يبقى اول انزيم في الكارنيتين شاتل هو الكارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1 اللي موجود على الاوتر ميتوكوندريال ممبرين، وبيخلي الفاتي اسيد يسيب الكو انزيم اس اتش، يسيب الطبق بتاع الكو انزيم اس اتش ويتشال على طبق تاني اللي هو الكارنيتين اللي موجود عندي في الانترميديت سبيس بين الاوتر والانر ميتوكوندريال ممبرين. فيتحول الفاتي اسيد بدل ما كان اسايل كو ايه بقى اسايل كارنيتين. يعني الكارنيتين بقى الطبق اللي شايل الاسايل. بس انا مش عايز كده، انا عايز الاسايل كو اي الاكتيف فورم فاتي اسيد يدخل جوه الميتوكوندريال ماتريكس. هنا بقى هيجي لي انزيم بقى موجود على الانر ميتوكوندريال ممبرين اسمه كارنيتين اسايل كارنيتين ترانسلوكيز. بيغير اللوكيشن بتاع الكارنيتين والاسايل كارنيتين، فبسميه كارنيتين اسايل كارنيتين ترانسلوكيز. هيعمل ايه؟ اول حاجه هينقل لي الاسايل كارنيتين من اللوكيشن بتاعه في الانترميديت سبيس الى جوه الميتوكوندريال ماتريكس. يبقى انا كده دخلت الاسايل كارنيتين جوه الميتوكوندريال ماتريكس. يبقى تاني انزيم معايا جوه الكارنيتين شاتل هو الكارنيتين اسايل كارنيتين ترانسلوكيز اللي موجود على الانر ميتوكوندريال ممبرين اللي نقل لي الاسايل كارنيتين من الانترميديت سبيس الى انسايد ذا ميتوكوندريال ماتريكس. وبعدين يجي بقى الانزيم الثاني اللي هو كارنيتين بالميتويل ترانسفريز 2. ده بيعمل عكس الاكشن بتاع الكارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1. هيعمل ايه؟ هيخلي الاسايل كارنيتين يسيب الطبق بتاع الكارنيتين ويتشال على الطبق بتاع الكو انزيم اي اس اتش ويرجع اسايل كو اي. تمام؟ يبقى انا كده دخلت الاسايل كو اي انسايد ذا ميتوكوندريال ماتريكس وكده فضيت الطبق بتاع الكارنيتين. المفروض يرجع تاني الانترميديت سبيس عشان يبقى جاهز يشيل فاتي اسيد جديد. هنا هيرجع تاني شغل الكارنيتين اسايل كارنيتين ترانسلوكيز يرجع لي الكارنيتين في الانترميديت سبيس. يبقى انا عندي الكارنيتين شاتل عباره عن 3 انزيمز. كارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1 على الاوتر ميتوكوندريال ممبرين، وده بيخلي الفاتي اسيد يتشال من على الطبق بتاع الكو اي بداله يتشال على طبق الكارنيتين فيتحول الى اسايل كارنيتين جوه الانترميديت سبيس. تاني انزيم كارنيتين اسايل كارنيتين ترانسلوكيز بيشتغل لي مرتين. المره الاولانيه بيدخل لي الاسايل كارنيتين جوه الميتوكوندريال ماتريكس من الانترميديت سبيس للميتوكوندريال ماتريكس. المره الثانيه بيرجع لي الكارنيتين تاني لجوه الانترميديت سبيس. ثالث انزيم هو الكارنيتين بالميتويل ترانسفريز 2 اللي بيخلي الاسايل كارنيتين يسيب الطبق بتاع الكارنيتين ويتشال على الطبق بتاع الكو اي فيرجع تاني يبقى اسايل كو اي. يبقى انا كده دخلت الاسايل كو اي انسايد ذا ميتوكوندريال ماتريكس. ودي الشطر بتاعت الكارنيتين شطر. كل انزيم موجود فين؟ الكارنيتين بالميتويل ترانسفريز 1 موجود على الاوتر ميتوكوندريال ممبرين، الكارنيتين نفسه موجود في الانترميديت سبيس
الكارنيتين اسايل كارنيتين ترانسلوكيز موجود على الانر ميتوكوندريال ميمبرين. الكارنيتين بالميتويل ترانسفيريز 2 موجود على الانر سايت او الميتوكوندريال ماتريكس سايت اوف ذا انر ميتوكوندريال ميمبرين. بعد ما خلصت الكارنيتين شاتل في 3 نقط عايزه اتكلم عليهم. النقطه الاولانيه، فرضنا ان انا فاتي اسيد صغير شورت تشين او ميديوم تشين فاتي اسيد اقل من 12 كربون، هل برضه هتبقى الميتوكوندريا امبيرميبل ليا؟ لا، هنا الميتوكوندريال ميمبرين كان باس ذا شورت اند ميديوم تشين فاتي اسيد، يعني لو الفاتي اسيد ده اقل من 12 كربونه مش محتاج انه يشتغل بالكارنيتين شاتل عشان يدخل جوه الميتوكوندريال ماتريكس، يبقى ده هيبقى حرقه اسيد. يعني الشورت اند ميديوم تشين فاتي اسيد بتديني طاقه اسرع لانها مش محتاجه الكارنيتين شاتل. النقطه الثانيه، الكارنيتين ده اجيبه منين؟ ممكن يبقى من الدايت، يعني اكل حاجه فيها كارنيتين. الكارنيتين ده بيتصنع من 2 اسينشال امينو اسيد، اسينشال اللي ما بيتصنعوش في جسمي ولازم اخدهم في الدايت، اللي هم مين؟ لايسين اند ميثايونين. يعني اكون واخد حاجه هاي بيولوجيكال فاليو بروتين، حاجه فيها معظم الاسينشال امينو اسيد، علشان اخد منهم اللايسين اند ميثايونين اصنع منها الكارنيتين، والكارنيتين بيتصنع من اللايسين اند ميثايونين في الليفر اند كدني. يبقى انا عشان احرق ليبيد، عشان اكون بعمل دايت ريجيمن وعايزه اخس، لازم اكون باكل بروتين كويس، عشان البروتين الكويس هو اللي بيصنع لي الكارنيتين اللي بيخليني اعرف احرق ليبيد كويس. تمام؟ عشان كده عايز تخس صح لازم تاكل صح. يبقى انا اول نقطه قلناها، لو انا شورت تشين او ميديوم تشين فاتي اسيد اقل من 12 كربونه انا مش محتاج الكارنيتين شاتل عشان ادخل جوه الميتوكوندريا ماتريكس. النقطه الثانيه ان انا لو عايز احصل على الكارنيتين علشان اسرع عمليه الليبيد اوكسيديشن، هيبقى انا ممكن اخده من الدايت از كارنيتين، او ان انا اصنعه من اللايسين اند ميثايونين امينو اسيد، والاثنين دول اسينشال امينو اسيدز وبيتصنع في الليفر اند كده. النقطه الثالثه، لو انا عايز امنع الكارنيتين شاتل. امنع الكارنيتين شاتل ليه؟ خلي بال حضرتك ان انا كنت بصنع الاسايل كو ده برضو علشان اركب الترايجليسرايد. فرضنا ان انا مش بصنع الاسايل كو بغرض ان انا اعمل فاتي اسيد اوكسيديشن، فرضنا ان انا مصنع الاسايل كو علشان اركبه على الجليسرول واصنع ترايجليسرايدز واعينها. ايه اللي يفهم الخليه الكلام ده؟ طبعا اللي هيفهم الخليه الكلام ده هو الهرمونات، لان انا لو بعمل لايبوليسيس معناها ان انا مشغل انتي انسولين، لكن لو انا بعمل لايبوجينيسيس وبصنع ترايجليسرايد يبقى انا مشغل انسولين. بس الخليه هتفهم ده ازاي؟ قال لك لو حضرتك بتصنع ليبيد هيبقى ايه اكتر حاجه موجوده في السيتوبلازم دلوقتي؟ المالونايل كو اللي جاي من الاسيتايل كو عن طريق الاي سي سي اللي هو الاسيتايل كو كاربوكسيليز، الكي انزيم بتاع عمليه اللايبوجينيسيس. وجود المالونايل كو بيروح يعمل انهبيشن للكارنيتين بالميتويل ترانسفيريز 1. يعني انا خلي بالك انا عندي اسايل كو موجود في السيتوبلازم، بس ده مش بتاعك، ده بتاع ان انا هعمل لايبوجينيسيس. يبقى وجود المالونايل كو اللي هو اول ستيب اللي بيطلع من اول ستيب في الدينوفو سانثيز وبالميتيك اسيد بيروح يعمل لي انهبيشن للكارنيتين بالميتويل ترانسفيريز 1. الحاجه الثانيه ان وجود الانسولين بيخلي الكارنيتين بالميتويل ترانسفيريز 1 ده يشوف كويس قوي ان في مالونايل كو في السيتوبلازم، ما تستهبلش يعني، بيزود الافينيتي اوف كارنيتين بالميتويل ترانسفيريز 1 تو مالونايل كو يعني يفهموا ان ده مش وقتك، ما تشتغلش دلوقتي. يبقى وجود المالونايل كو في السيتوبلازم هيعمل له انهبيشن، وجود الانسولين هيعمل له انهبيشن. لما الدكاتره بتدي الاورال هايبوغلايسيميك دراجز، الادويه بتاعه السكر اللي هي بتتاخد اورال، ده بيعمل انهبيشن للكارنيتين شاتل. ليه بعمل انهبيشن للكارنيتين شاتل؟ عشان اقلل الفاتي اسيد اوكسيديشن وبالتالي ازود الجلوكوز اوكسيديشن، لان انا في عمليه لو انا مش بعالج سكر انا عايزه يحرق جلوكوز، عايز اضيع الجلوكوز اللي موجود في الدم، فانا مش وقته بقى، انت مش عارف مش لاقي انسولين فمش عايز تستهلك جلوكوز فتنقل على نقطه ان انا استهلك ليبيد فهسيب الجلوكوز في الدم فهيفضل الجلوكوز عالي. لكن لو انا منعت اكسده الليبيد هبدا اجبر الجسم انه يحرق سكر وبالتالي اقلل مستوى السكر في الدم. يبقى الانهبيتورز اوف كارنيتين شاتل ان انا يكون عندي مالونايل كو في السيتوبلازم بيعمل انهبيشن للكارنيتين بالميتويل ترانسفيريز 1، ان انا يكون عندي انسولين برضه بيعمل له انهبيشن، الاورال هايبوغلايسيميك دراجز بتعمل انهبيشن للكارنيتين شاتل. كده احنا كوننا الاكتيف فورم اوف فاتي اسيد في السيتوبلازم اللي هو الاسايل كو نقلنا الاكتيف فورم ده من السيتوبلازم الى الميتوكوندريا عن طريق الكارنيتين شاتل. نعمل بقى الستبس اوف بيتا اوكسيديشن. ندخل بقى على الستبس. اكتبنا الفاتي اسيد، دخلناه بالكارنيتين شاتل، عايزين نكسره. هكسره الى اسيتايل كو لما اتكلمت في الكريبس قبل كده قلت ان انا كربوهيدرات، ليبيد، بروتين نتيجه تكسيرهم اسيتايل كو. تمام. لما نيجي عايزين نكسر ادي طبعا هشرح بالفورمولا. ليه؟ لان حضرتك مش هتفهمها غير لما اشرحها بالفورمولا. لما تفهمها وانا اشرحها بالفورمولا هتلاقيها تافهه جدا وسهله جدا وفظيعه ومش بقى فورمولات مش عارفه ايه، لا عشان نفهمها، عشان نفهم ان ايه اللي بيتعمل. تمام؟
دلوقتي انا عندي الاسايل كو ايه اهو، انا بعت ادي دي اللي كانت السي او اتش مسك فيها الكو انزيم اي اس اتش، فدي الكو ايه ماسكه في السي او اتش. قلنا الكربون اللي بعد السي او اتش دي هتبقى الالفا كربون، يبقى سي اتش 2 دي الالفا كربون، السي اتش 2 اللي بعديها البيتا كربون، سلسله بقى سي اتش 2 وات ايفر هي ايه لحد ما بوصل لسي اتش 3 الميثايل جروب اللي احنا بنسميها الاوميجا ان. ده الاسايل كو ايه وات ايفر الفاتي اسيد كان اساسه ايه اللي دخل. احنا قلنا الموست كومن اللي انا هاكسده هو البالميتيك اسيد، لان هو ده اللي انا بصنعه في الدينوفو فاتي اسيد سينثيس. دخلت الاسايل كو ايه جوه الميتوكوندريا. اول خطوه هشتغل بانزيم اسمه اسايل كو ايه دي هيدروجينيز. دي هيدروجينيز يبقى هيشيل هيدروجين، هيشيل هيدروجين يبقى محتاج كارير يشيل عليه الهيدروجين. ده مين؟ الفات. هيشيل على الفات 2 هيدروجين يتحول الى فات اتش 2. تمام. شال منين؟ شال هيدروجين من الالفا وهيدروجين من البيتا وعمل بينهم دبل بوند. يبقى اول رياكشن هشتغل على الاسايل كو ايه بانزيم اسمه اسايل كو ايه دي هيدروجينيز، يشيل 2 هيدروجين على الفات كارير يحوله الى فات اتش 2. شال الهيدروجين منين؟ هيدروجين من الالفا مع هيدروجين من البيتا وعمل بين الالفا والبيتا دبل بوند، فتحول الى الفا بيتا انساتوريتد اسايل كو ايه. خلاص هو الاسايل كو ايه ده، بس جيت على الالفا والبيتا كربون وعملت بينهم دبل بوند. بعد كده هديله ميه، هعمل له هيدروليسيس باي ووتر. فالهيدروليسيس الهيدروتيز، وهضيف ميه. الميه عباره عن اتش و اتش، هضيف الاتش على الالفا كربون وهضيف الاو اتش على البيتا كربون. فهيبقى الاتش اللي اتضافت على الالفا هتخلي الالفا بدل ما كانت سي اتش دبل بوند تبقى سي اتش 2، والاو اتش اللي اتضافت على البيتا بقى كده انا عندي على البيتا في هيدروكسيل جروب، يبقى ده هسميه ايه؟ بيتا هيدروكسي اسايل كو ايه. يبقى تاني اول رياكشن اشتغلت على الاسايل كو ايه بانزيم اسمه اسايل كو ايه دي هيدروجينيز، عمل اوكسيديشن عن طريق ان هو شال هيدروجين على الفات تحول الى فات اتش 2، شال الاثنين هيدروجين، هيدروجين من الالفا مع هيدروجين من البيتا وعمل بينهم دبل بوند، كده تحول الى الفا بيتا انساتوريتد اسايل كو ايه. هديله ميه بالهيدروتيز انزيم، هحط هيدروجين على الالفا وهيدروكسيل جروب على البيتا، فتحول من الفا بيتا انساتوريتد اسايل كو ايه الى بيتا هيدروكسي اسايل كو ايه. بعد كده هشتغل عليه بانذر دي هيدروجينيز اسمه بيتا هيدروكسي اسايل كو اي دي هيدروجينيز، بس ده هيشيل الهيدروجين على النات فهيتحول الى نات اتش بلس اتش، وهنا هشيل الهيدروجين الاثنين من على البيتا كربون، عشان كده بسميه بيتا اوكسيديشن. فانا هشيل الهيدروجين الاثنين من على البيتا كربون، فبدل ما كانت بيتا هيدروكسي تبقى سي دبل بوند او اللي هي بنسميها بيتا كيتو، فهتحول من بيتا هيدروكسي اسايل كو اي الى بيتا كيتو اسايل كو اي. تاني اول حاجه دخلت الاسايل كو اي انسايد ذا ميتوكوندريا، اشتغلت عليه بانزيم اسمه اسايل كو اي دي هيدروجينيز، بيشيل هيدروجين على الفات، بيشيل هيدروجين من الالفا مع هيدروجين من البيتا ويعمل بينهم دبل بوند، فتحول الى الفا بيتا انساتوريتد اسايل كو اي. بعد كده بالهيدروتيز هديله ميه، هحط هيدروجين على الالفا مع هيدروكسيل جروب على البيتا فتحول الى بيتا هيدروكسي اسايل كو اي. بعد كده هشتغل عليه بانزيم دي هيدروجينيز تاني اسمه بيتا هيدروكسي اسايل كو اي دي هيدروجينيز، والمره دي هيشيل الهيدروجين على النات، هيشيل الهيدروجينتين من على البيتا كربون، فبدل ما كانت بيتا هيدروكسي تتحول الى بيتا كيتو اللي هي السي دبل بوند او دي هي الكيتون جروب، فتحول الى بيتا كيتو اسايل كو اي. البيتا كيتو اسايل كو اي هكسر بين الالفا وبين البيتا عن طريق انزيم اسمه كيتو ثايوليز او ثايو استريز. الكيتو ثايوليز او الثايو استريز هيطلع لي الكربونتين دول في صوره اسيتايل كو اي، يخش لي بقى الكريبس سايكل. انا بعمل البيتا اوكسيديشن جوه الميتوكوندريال ماتريكس يعني جنبي على طول الكريبس سايكل، فهطلع الاسايل كو اي ده ادخله جوه الكريبس سايكل، وهطلع الباقي ده هدخله كو انزيم اي اس اتش، وهطلع الباقي ده في صوره اسايل كو اي تاني اصغر من الاسايل كو اي اللي انا بدات بيه بالكربونتين اللي انا طلعتهم في صوره اسيتايل كو اي. تاني الخطوه الاخرانيه دي بعد ما شلت الاثنين هيدروجين من على البيتا كربون تحولت بدل ما كانت بيتا هيدروكسي بقت بيتا كيتون، هكسر بين الالفا كربون والبيتا كربون، فكده بقى الكربونتين دول هيطلعوا بالكيتو ثايوليز انزيم في صوره اسيتايل كو اي، هيلتحق بالكريبس سايكل لان انا جنبها. بعد كده بقيه الفاتي اسيد ده هضيف عليه كو انزيم اي اس اتش يتحول الى اسايل كو اي جديد مختلف عن الاسايل كو اي اللي انا بدات بيه انه خسر كربونتين في صوره اسايل كو اي، فكل الفرق ان هو اسايل كو اي اصغر من اللي انا بدات بيه باي 2 كاربونز. تاني اول رياكشن اشتغلت على الاسايل كو اي بانزيم اسمه اسايل كو اي دي هيدروجينيز، وشلت 2 هيدروجين على الفات. شلت الاثنين هيدروجين منين؟ هيدروجين من الالفا مع هيدروجين من البيتا وعملت بينهم دبل بوند، تحول من الاسايل كو اي الى الفا بيتا انساتوريتد اسايل كو اي. تاني رياكشن هيدروتيز، هضيف له ميه، هضيف هيدروجين على الالفا وهيدروكسيل جروب على البيتا، فتحول بدل الفا بيتا انساتوريتد اسايل كو اي الى بيتا هيدروكسي اسايل كو اي.
البيتا هيدروكسي اسايل كو اي هيشتغل عليه دي هيدروجينيز تاني اسمه بيتا هيدروكسي اسايل كو اي تي هيدروجينيز، وشلت الهيدروجينتين من على البيتا كربون، بس المره دي شلتهم على النات كارير فتحول الى بيتا كيتو اسايل كو اي. كسرت بين الالفا كربون والبيتا كربون وطلعت الكربونتين الاخرانيتين دول في صوره اسيتايل كو اي يخش الكريبس سايكل، والباقي تحول الى اسايل كو اي اللي نضيف له كو انزيم اس اتش جديده. الاسايل كو اي ده اصغر من الاسايل كو اي اللي انا بدات بيه باي 2 كربونز. بعدين اعيد تاني لحد ما اعمل برضه دي هيدروجينيز وهيدراتيز ودي هيدروجينيز وبعدين كيتو ثايوليز اكسر كربونتين واصنع اسايل كو اي جديد اصغر من التاني بكربونتين واعيد تاني، وهكذا لحد ما يبقى الناحيه دي كربونتين والناحيه دي كربونتين، فلما اكسرهم هيبقوا 2 اسيتايل كو اي الاثنين يخشوا كريبس. يبقى انا بقعد اكرر الخطوات بتاعه البيتا اوكسيديشن دي هيدروجينيز هيدراتيز دي هيدروجينيز كيتو ثايوليز لحد ما اخلص على الفاتي اسيد واكسره كله كربونتين كربونتين اسيتايل كو اي يدخل كريبس سايكل. يبقى الستبس اوف بيتا اوكسيديشن هي cycle of 3 reactions 2 dehydrogenases 2 dehydrogenases intermediated by hydratase dehydrogenase وديهيدروجينيز وفي النص هيدراتيز. الديهيدروجينيز الاولاني بيشيل هيدروجين على الفات، الديهيدروجينيز الثاني بيشيل هيدروجين على النات، وفي النص بضيف ميه وبفضل اكسر كربونتين كربونتين في صوره اسيتايل كو اي يلتحق بالكريبس سايكل. The steps of beta oxidation is a cycle. They are cycle of 3 reactions 2 dehydrogenases intermediated by hydratase. The first dehydrogenase بيشيل هيدروجين على الفات، والسكند ديهيدروجينيز بيشيل هيدروجين على النات، وفي النص بضيف ميه وبفضل اكسر في صوره 2 كربونز اللي هو الاسيتايل كو اي اللي بيدخل الكريبس سايكل. تمام. انا عايز اعرف الانرجي جين. الانرجي جين على حسب حضرتك بادئ بكام كربون، ما انا مش عارف احسب كده. هو خلي بالك ان انت محتاج تعرف انا هعمل كام سايكل وهطلع كام اسيتايل كو اي. ليه؟ لان كل سايكل فيها 2 ديهيدروجينيزز. الديهيدروجينيز الاولاني بيطلع لك فات اتش 2 والديهيدروجينيز الثاني بيطلع لك نات اتش بلس اتش. يعني كل سايكل هتطلع لك فات اتش 2. خلي بالك ان انت جوه الميتوكوندريا جنب الالكترون ترانسبورت شين على طول. هتدخل الفات اتش 2 ده الالكترون ترانسبورت شين يطلع لك 2 اي تي بي. هتدخل النات اتش بلس اتش ده الالكترون ترانسبورت شين يطلع لك 3 اي تي بي. يبقى كل سايكل طلعت لك فاد اتش 2 ونات اتش بلس اتش ب5 اي تي بي. يبقى انا محتاج اعرف انا هعمل كام سايكل واضرب عدد السايكلز تايمز 5 اي تي بي عشان اعرف السايكلز بس ادتني كام اي تي بي. يبقى انا اول نقطه عشان احسب الانرجي جين من الكريبس سايكل من البيتا اوكسيديشن الاول محتاج اعرف انا هعمل كام سايكل واضرب عدد السايكلز دي تايمز 5. جت منين ال 5 دي؟ لان انا كل سايكل هطلع فيها 2 كاريرز، واحده فاد اتش 2 وواحده نات اتش بلس اتش. لما يخش الالكترون ترانسبورت شين الفاد اتش 2 هتديني 2 اي تي بي والنات اتش بلس اتش هتديني 3 اي تي بي، يبقى كل سايكل هتديني 5 اي تي بي. حلو الكلام؟ تمام. بعد كده انا محتاج اعرف هو عدد كربونات الفاتي اسيد ده كام علشان اقسمها على 2 يديني عدد الاسيتايل كو اي. ما انا هكسرهم كربونتين كربونتين وكل كربونتين اسيتايل كو اي هتديني عدد الاسيتايل كو اي. هيفرق معايا ايه؟ ما انا هدخل الاسيتايل كو اي ده كريبس. لو حضرتك راجعت الفيديو بتاع الكريبس سايكل هتعرف ان each cycle of كريبس كل ما اكسر اسيتايل كو اي واحده بس جوه الكريبس سايكل بتديني 12 اي تي بي. يبقى انا محتاج اعرف عدد الاسيتايل كو اي اللي هيطلع من البيتا اوكسيديشن واعمله تايمز 12 اي تي بي عشان اعرف الاي تي بي اللي هيطلع من عدد الكربونات بتاعه الفاتي اسيد. يبقى انا علشان احسب لك الانرجي جين من البيتا اوكسيديشن محتاج حاجتين. محتاج اعرف النمبر اوف كاربونز بتاعه الفاتي اسيد علشان اقسمها على 2 عشان اطلع عدد الاسيتايل كو اي اللي هيخش الكريبس اعمله تايمز 12 عشان اعرف الاسيتايل كو اي لما هيتاكسد في الكريبس هيطلع لي كام اي تي بي. ومحتاج اعرف عدد السايكلز عشان اعملها تايمز 5 اللي هو الريديوسد كاريرز اللي هتطلع لي في ايتش سايكل من البيتا اوكسيديشن لما تدخل الالكترون ترانسبورت شين هيطلع لي 5 اي تي بي. تمام. بس قبل ما اقول ده انا محتاجه افتكر حاجه. في الفيديو بتاع اللايبوجينيسيس اتكلمت ان انا في الالونجيشن عندي 2 باثويز، الميتوكوندريال باثوي والاندوبلازميك ريتيكولوم باثوي. اتفقنا ان الاندوبلازميك ريتيكولوم باثوي هو المين باثوي فور فاتي اسيد الونجيشن، وقلنا ان الميتوكوندريال باثوي فور فاتي اسيد الونجيشن ده بيشتغل على الشورت تشين فاتي اسيد، والغرض الاساسي منه ان انا اكسد الريديوسد نيت لانه بيشتغل بالريفيرس اوف بيتا اوكسيديشن.
هو ده الريفرس اوف بيتا. انا هقلب البيتا اوكسيديشن. طبعا الانزيمز دي irreversible. في انزيمز ثانيه في الميتوكوندريال باثوي فور فاتي اسيد الونجيشن بتقلب البيتا اوكسيديشن. لما بتقلبه، لما هقلب ده فانا كده هخلي الريديوز نات ده يرجع اوكسيدايز. بس لما هقلب ده مش هقلبه فات، هقلبه نات بي. ولو حضرتكم رجعت الفيديو هتلاقوني قلت ان انا الميتوكوندريال باثوي بيشتغل بالناد والنات بي. فانا هقلب الخطوه دي بالناد اتش بلس اتش، وهقلب الخطوه دي بالناد بي اتش بلس اتش. تمام؟ نرجع بقى المرجوعه. اتكلمنا في البيتا اوكسيديشن، قلنا الديفينيشن it is the main pathway for fatty acid oxidation. بيحصل فين؟ بيحصل في الميتوكوندريا mainly في الليفر والسكيلتال ماسل، never ever في البرين. الفانكشن بتاعته ان انا اجيب انرجي سبيشالي لو انا عندي lack of glucose. طبعا mainly ان انا لو عندي lack of glucose. الستبس قسمناهم 3 ستبس. الستيب الاولانيه ان انا اعمل اكتيفيشن للفاتي اسيد، واتفقنا ان الاكتيف فورم اوف فاتي اسيد هو الاسايل كو اي اللي بصنعه في السيتوبلازم بانزيم اسمه اسايل كو اي سينثيز بيخسر لي 2 اي تي بي. بعد كده عندي ان انا هنقل الاسايل كو اي ده اكروس الميتوكوندريال ميمبرينز اللي هي امبيرميبل ليه عن طريق حاجه اسمها كارنيتين شاتل، واتكلمنا عن الكارنيتين شاتل. بعد كده خدت الاسايل كو اي ده في الميتوكوندريا وعملت له سايكل اوف 3 رياكشنز. 2 ديهيدروجينيز انترميديتد باي هيدراتيز. الديهيدروجينيز الاولاني بيشيل على الفات، والديهيدروجينيز الثاني بيشيل على الناد، وفي النص بندخل ميه. وبفضل اكرر السايكل دي لحد ما اكسر كل الكربونات في صوره اسيتايل كو اي ادخله الايه الكريبس. ننقل بقى على الانرجي.